حمزة، خل نتعشى. شلون؟ نتعشى. ذيك الساعة اكلت منتظر. إيه، حتى لو جعت. اي هسه اقوم اصب لك اكل. لا لا لا، اريد مطعم، اريد اقوى مطعم بالموصل. تريد مطعم؟ اي. ما شايل فلوس، ما عندي. هسه على الفلوس صدق كذي بسهله عمي الفلوس. شايل انت فلوس؟ ها اي، شايل. ها. وهنا انا احتاريت، قلت له راح اوديك المطعم واوديك للكافتيريا وراح اشوفك اجواء الموصل، بس دير بالك الدنيا باردة. قال لي ماشي، اجيب غراضي واجي. يلا حبيبي نظوري امشي. مشينا رحنا للمطعم وطبينا سلمنا على الوليد، وهنا جيت قلت له نظوري ايش تاكل؟ قال لي شكو شيء موجود نزل لي اياه، اكو عرايس ودجاج وصاجيه. المهم هنا نزل ال soup مثل ما جاي يشوفون، قال له اريد double double. هنا نزل الولد وجاب المقبلات، هو ياخذ المقبلات ويخلي قدامه. الف عافية حبيبي نظور، ايش عندنا غيرك؟ وهنا اخذ صحن الاخ مقبلات وجبنا له الخبز ام السمسم، وقام ياكل الحمص بطحينه.